بونجور، زي ما اتعلمنا بالفرنسي أول ما نتقابل بنقول بونجور. النهاردة هنكمل دروسنا في اللغة الفرنسية، وبفكركم إن إحنا لسه في موديول آه موديول آه يعني الوحدة الأولى في الجزء الثاني. النهاردة هنتعلم إزاي نقدم نفسنا، se présenter. Je vais apprendre aujourd'hui à me présenter. Je vais vous donner un exemple. Karim se présente. Karim هيقدم نفسه. Comment il va se présenter? Alors, la première chose qu'il va dire, c'est « Bonjour, je m'appelle Karim. » Bonjour, je m'appelle Karim. Bonjour Karim, je suis Sonia. Bonjour Karim, je suis Sonia. Sonia بترد على كريم بتقول له أهلا بيك يا كريم، أنا اسمي سونيا. Enchantée madame. لما حد يقدم نفسه إحنا لسه بنتعرف وأنا أقول له بونجور، هو يرد عليا يقول لي انشانتي. انشانتي يعني تشرفنا. طيب هناخد موقف كده نشوف فيه طالب بيتكلم مع حد من الإدارة وبرده بيعرف نفسه. À l'université, un étudiant se présente pour déposer son dossier de candidature à la faculté de commerce. يعني الكلام ده معناه إيه؟ في الجامعة في طالب راح علشان يقدم الملف بتاعه في كلية التجارة. هيكلم طبعا أول حاجة الموظف الإداري أو الموظفة الإدارية، هيقول لها إيه؟ هيقول لها بونجور مدام جو مابيل أحمد. زي لما شفنا كريم قدم نفسه، هو أحمد هنا بيقول نفس الكلام بالظبط، بونجور مدام جو مابيل أحمد. Bonjour Ahmed, que puis-je faire pour vous? أقدر أعمل لك إيه؟ Je voudrais étudier à la faculté de commerce. Je voudrais étudier à la faculté de commerce. أنا عايز أدرس في كلية التجارة. Voici une liste des documents à fournir. Voici une liste des documents à fournir. اديته قائمة ليست بالأوراق المفروض يقدمها في الكلية. فهو بيعمل إيه؟ بيشكرها، يقول لها ميرسي مدام أو ريفوار، ميرسي مدام أو ريفوار، أو ريفوار أحمد. دونك زي ما أنتم شايفين كده الديالوج بسيط جدا، أحمد طالب بيروح كلية تجارة بيطلب يسأل عايز يدرس فيعمل ايه، فالمدام بتقول له انت لازم تقدم مجموعة من الاوراق وهي لستة بالاوراق دي، فبيقولها ميرسي اي او فوا. تمام. طيب عايزين بقى ايه نعرف حاجة من خلال الموضوع ده، هي دوني او دوماندي ديز انفورماسيون بيرسونيل. دوني او دوماندي ديز انفورماسيون بيرسونيل، يعني لما بقدم معلومات شخصية تخصني أنا أو بطلبها من الشخص اللي قدامي، بسأله مجموعة من الأسئلة زي إيه مثلا؟ Vous vous appelez comment؟ Vous vous appelez comment؟ يعني اسم حضرتك إيه؟ Quel est votre nom؟ ممكن أقولها برضو بطريقة تانية، اسم حضرتك إيه؟ Quel est votre nom؟ يبقى ممكن أقول Vous vous appelez comment؟ أو Quel est votre nom؟ Quelle est votre nationalité? Quelle est votre nationalité? يعني حضرتك جنسيتك ايه؟ لو انا بملأ بيانات زي ما هنشوف بعد شوية بكتب طبعا الاسم والجنسية. Quelle est votre nationalité? Vous avez quel âge? Vous avez quel âge? يعني عمرك قد ايه؟ D'où venez-vous? D'où venez-vous؟ يعني أنت جاي من أنهي منطقة أو مدينة؟ بيكتبوا طبعا كل البيانات بالتفصيل
فبيطلب مني المكان اللي أنا ساكن فيه. D'où venez-vous? Où habitez-vous? Où habitez-vous? هنا بيطلب مني العنوان، أنت ساكن فين؟ Où habitez-vous؟ أو vous habitez où؟ Vous habitez où؟ Vous travaillez où؟ أنت بتشتغل فين؟ لو البيانات المطلوبة فيها محل مكان العمل مثلا، هيسألني السؤال ده. Vous travaillez où؟ الله، دي أسئلة حلوة قوي، وبتفيدني جدا لو أنا عايز أتعرف على حد أو عايز أطلب منه بيانات معينة علشان أكملها على ورقة أو على الكمبيوتر أو على الإنترنت. يبقى vous appelez comment؟ Quel est votre nom? Quelle est votre nationalité? Vous avez quel âge? D'où venez-vous? Vous habitez où? Vous travaillez où? لازم كمان أبقى عارفة الأسئلة دي، لأن مش بس أنا ممكن أسألها، لأ كمان أنا ممكن أتسألها. لازم أبقى فاهم الأسئلة دي معناها إيه. تمام؟ يبقى عادة بيتسأل عن الاسم، عن الجنسية، عن السن، عن محل الميلاد، وعن العنوان ومحل العمل. طيب تعالوا نجرب كده المعلومات دي هتفيدني في ايه. سانسكريغ ان ليني، سانسكريغ ان ليني يعني سانسكريغ يعني يسجل نفسه، يعمل ريجستريشن، يسجل نفسه. ان ليني بالفرنسي زي اونلاين، اون ليني يعني على الانترنت. طيب انا دلوقتي هسجل اسمي في كليه في جامعه بره. الجامعه اللي قدامنا دي جامعه كنديه اسمها Université لافال، Université لافال، ودي صفحه الفرونت بيج بتاعتهم، الصفحه الاولى بتاعتهم، وكاتب فيها Rentrez U لافال في المربع الاسود اللي انتم شايفينه ده، مكتوب ايه؟ Rentrez U لافال. Rentrez يعني بدايه الدراسه، كلمه Rentrez يعني بدايه الدراسه. U لافال دي اختصار Université لافال. طيب هو فاتح هنا les futurs étudiants، les étudiants actuels، les études، les facultés، la recherche et notre université. طيب futurs étudiants يعني طلاب المستقبل، يعني اللي لسه هيسجلوا أسماء. étudiants actuels يعني الطلبة الحاليين اللي موجودين دلوقتي في الكلية، يعني كل ما يخص شؤون الطلبة اللي بيدرسوا فعلا. études يعني دراسات، ايه أنواع الدراسات. faculté ايه أنواع الكليات، تخصصات يعني. recherche يعني بحث. notre université يعني التاريخ بتاع الكلية ورؤيتها ورسالتها وهكذا. تمام؟ يبقى الفرونت بيج بتاعتهم، لا باج، لا بروميير باج بتاعت Université لافال، صفحة كاملة متكاملة فيها كل المعلومات اللي ممكن احتاجها كطالب او كطالبة عايزة تقدم في الكلية. طيب خلينا نشوف كده الفورمولير، معلش هنزل الشاشة شوية عشان ايه نشوف الكلام. Complétez le formulaire. Complétez le formulaire. Formulaire يعني استمارة، استمارة التسجيل في العام الجديد 2020-2021. يبقى inscription، inscription يعني تسجيل. 2020-2021 لازم تعرفوا كمان السنة بتتقال ازاي بالفرنسي. 2020 هتبقى 2020-2021، 2021 هتبقى 2021. طيب ايه البيانات اللي ممكن تطلب مني؟ نوم اي برينوم. احنا قلنا قبل كده ان النوم هو اسم العيله، برينوم هو اسم الاسم الاول بتاعنا. اسم العيله هما دايما في زي ما انتم شايفين كده بيحطوا اسم العيله الاول وبعدين الاسم الثاني. طب برينو محطوط جنبها اس بين قوسين، معناها ايه؟
في ناس بيبقى عندهم الأسماء بتاعتهم مركبة، يعني بيبقى مثلا اسمه أحمد كامل، ده اسمه هو، اسم الشخص نفسه، وبعدين اسم الفاميلي نيم. يعني مثلا أحمد كامل الغاوي، فهيكتب ايه بقى؟ في نو ابخينو هيكتب الغاوي الأول اللي هي الفاميلي نيم أو النوم، وبعديها يكتب أحمد كامل. تمام؟ وبعدين مطلوب، دي متاخده من سايت لجامعه مصريه، فهتلاقوه مطلوب البيان، نفس البيان بس بالعربي، الاسم بالكامل، ومكتوب هنا مطابقا لشهاده الميلاد، علشان ما اكتبوش زي النظام الفرنساوي، هو بيقول لك هنا اكتبه زي ما هو مكتوب في ترتيب في شهاده الميلاد. وبالتالي يبقى اللي هكتبه في البيان العربي غير اللي هكتبه في البيان الفرنسي. تمام؟ يبقى في الفرنسي زي ما قلت لكم بنكتب الفاميلي نيم الأول وبعدين البخينو، داكوغ؟ لكن في الاسم اللي بالعربي بكتبه زي ما هو مترتب في شهادة الميلاد. طيب البيان الثالث المطلوب لا دات دو نيسانس، لا دات دو نيسانس يعني تاريخ الميلاد، دات دو نيسانس تاريخ الميلاد. بعد كده البيان اللي بعده المطلوب هو lieu de naissance، lieu de naissance date يعني تاريخ، lieu يعني مكان، مكان الميلاد lieu de naissance. طيب البيان اللي بعد كده المطلوب، مطلوب في lieu de naissance انتوا شايفين مكتوب بالجراي كده ville et pays، ville et pays، ville يعني مدينة و pays يعني دولة. يعني أنا المفروض أكتب في lieu de naissance لو أنا مثلا مولود من مواليد المنصورة، هكتب منصورة إيجيبت، هو طالب المدينة وطالب البلد، يبقى هكتب منصورة إيجيبت. تمام؟ وبعدين nationalité، ممكن هنا الجنسية nationalité، ممكن أكتب إيجيبسيان لو أنا مصري، الجيريان لو أنا جزائري، وهكذا. تمام؟ يبقى ده هو الفورمولير اللي هو استمارة التسجيل أونلاين في أي جامعة. طبعا بيبقى فيه بيانات تانية، بس إحنا لسه بنبتدي أول خطوات في تعليم اللغة الفرنسية، فبنتعلم البيانات المبدئية اللي ممكن كمان مش بس في التسجيل في الجامعة، ممكن كمان تطلب مني في مثلا في أوتيل في تسجيل بطاقات، أو وأنا مسافر. يعني دي المعلومات البازيك، يعني ce sont les informations de base اللي ممكن تطلب مني في أي مكان. طيب خلينا نعمل اكزرسيس بسيط قوي، أشوف إذا كنتوا خدتوا بالكم من الصورة اللي احنا شرحناها ولا لا. هي اليونيفرسيتي اللي احنا كلمنا عنها اسمها ايه؟ الجامعة اللي كلمنا عنها اسمها ايه؟ اسمها لافال ولا يو اف اي ولا مونريال؟ يو اف اي هي يونيفرسيتي فرانسيز ديجيبت، اللي هي الجامعة الفرنسية في مصر. طيب هل الجامعة اللي كلمنا عنها كانت لافال ولا يو اف اي ولا مونريال؟ مين فاكر؟ طيب أفكركم، بص على الصورة تاني، فعلا هي كانت Université Laval. الإجابة بتاعت السؤال أهي مظبوط فعلا مكتوبة بالأحمر، هي Université Laval. برافو عليكم، واخدين بالكم. طيب نلعب لعبة تانية العكس بقى، يعني احنا في الفورمولير عرفنا البيانات المفروض أملاها. طيب هنا بقى هو طالب مني حاجة تانية، جايب لي صورة باسبور، سي ان باسبور فرنسي، زي ما انتم شايفين مكتوب على الباسبور على الصفحة ريبوبليك فرانسيز، ريبوبليك فرانسيز، ريبوبليك فرانسيز يعني جمهورية الفرنسية. تمام؟ يبقى ده باسبور فرنسي. عندي هنا مارتان، ناتاشا، فرانسيز، 12 1991،
طب دي ايه؟ تولون. الحاجات دي ايه؟ البيانات بتاعت المادموازيل دي. طيب يبقى انا ايه اللي ناقص هنا؟ اللي مطلوب مني ايه؟ replacer sur ce passeport les informations manquantes. replacer sur ce passeport les informations manquantes. يبقى مطلوب مني الاجزاء اللي معموله بالابيض دي املاها انا. طب هي ايه الاجزاء دي؟ انا عندي البيانات بتاعت البنت. امال هو عايز ايه؟ عايز اسم البيان اللي انا لسه متعلماه دلوقتي. طيب احنا قلنا هي البنت دي اسمها مختن ولا اسمها ناتاشا؟ ناتاشا. البنت اسمها ناتاشا. يبقى انا هحط عندي كلمه نو وعندي كلمه برينو. يبقى انا هحط فين النو وفين البرينو؟ النو هحطه هنا اهو، عشان احنا زي ما اتفقنا الفرنسويين بيحطوا نو الاول وبعدين البرينو. يبقى هحط هنا كلمه نو وبعدين هنا برينو. طيب فرانسيز دي ايه؟ جنسيتها. مظبوط، برافو. طيب يبقى فرانسيز هحط فوقها كلمه ناسيوناليتي. نفتكر ان الناسيوناليتي بتكتب بالتي، يعني بتكتب ناسيوناليتي بس احنا بننطقها ناسيوناليتي. تمام. طيب يبقى ناسيوناليتي في البيان الثالث هنحط ناسيوناليتي. طيب التاريخ ده ايه بقى؟ مظبوط، برافو. سي لا دات دو نيسانس. لا دات دو نيسانس. طب تولون، تولون دي مدينة. المدينة دي اللي هي ايه؟ محل الميلاد. برافو، ليو دو نيسانس. يبقى شفتوا نفس البيانات اللي احنا لسه مالينها في الاستمارة بتاعت التسجيل اونلاين، هي نفس البيانات المفروض اكتبها هنا في الباسبور. زي ما قلت لكم دي بيانات تبقى بيزك مطلوبة في كل حاجة. تمام. يبقى هحط نو، برينو، ناسيوناليتي، دات دو نيسانس، ليو دو نيسانس. هو جايب لي بقى بقية البيانات موجودة. تمام. اهي البيانات اللي احنا المفروض نكتبها: نو، برينو، ناسيوناليتي، ليو دو نيسانس، دات دو نيسانس. طيب تعالوا نعمل شوية كونجوجيزون علشان تساعدنا في ان احنا نقدم نفسنا وان احنا نملى بيان pour se présenter. تمام. Alors, le verbe principal pour se présenter, c'est le verbe s'appeler. Je m'appelle Ahmed. Tu t'appelles Negi. Il s'appelle Karim. Elle s'appelle Nadia. Nous nous appelons. طب nous nous appelons يعني احنا ده مجموعة، يبقى ما ينفعش احط اسم واحد. يبقى nous nous appelons منيرة وسلام. Vous vous appelez vous vous appelez. يبقى برضو هنحط اسماء اتنين او تلاتة، كريم، أحمد، إيه، سونيا. il s'appelle برضو، il s'appelle ده مجموع، جمع، يبقى برضو هنقول مجموعة من الأسماء. il s'appelle نادر، مونيكا، إيه، هايد مثلا. تمام. elle s'appelle، elle هنا عشان فيمينا، فيمينا مؤنث، لازم كل الاسماء اللي حطها معاها تبقى لمادموزيلات او سيدات. يبقى ال سابيل نادا مايا اي مونيكا. دكور بيان. نعمل اكزرسيس عشان نتاكد على فيرب سابيلي. بونجور مسيو. زي ما اتفقنا انا لما باجي اقدم نفسي بتكلم بقول كده: بونجور مسيو، جو مابيل كارولين. جو مابيل كارولين. بونجور كارولين. اي لوي. طب هو بقى اسمه ايه اللي جاي معاكي ده؟ ايل برنار. بونجور برنار. طيب
احنا قلنا je m'appelle، لو بصينا كده رجعنا للفيرب هنلاقي ايه؟ je m'appelle. طيب ومع برنار ده المفروض هو il. طيب يبقى هستعمل انهي فورمه في الفيرب؟ هتبقى il s'appelle. تمام. طيب يبقى مع je هقول je m'appelle، مع il هقول il s'appelle. تمام. طيب يبقى تعالوا نشوف كده الإجابات. Bonjour monsieur, je m'appelle Caroline. Je m'appelle Caroline. Bonjour Caroline. Et lui, il s'appelle Bernard. Il s'appelle Bernard. Bonjour Bernard. طيب بعد ما بقدم نفسي من أهم الحاجات اللي بعملها بسأل الشخص اللي قدامي على صحته، يعني انت كويس او اخبارك ايه او عامل ايه. طيب دي انا بقولها ازاي؟ في كذا طريقة بقول بيها كيف حالك، يعني انت عامل ايه. ابسط حاجة سافا سافا سافا، فالرد عليا يبقى ايه؟ سافا ميرسي. يعني انا لو سألتك قلت لك سافا، انت المفروض ترد عليا تقول لي سافا ميرسي. طيب ممكن اقولها بطريقه تانية، tu vas bien. tu vas bien يعني انت كويس، فالرد عليها هيبقى ايه؟ oui très bien et toi. oui très bien et toi. وانت في طريقه تانية رسميه لحد مثلا يكون اكبر مني هقول له ايه؟ vous allez bien. vous allez bien. oui et vous. تمام. يبقى دول ثلاث طرق بسأل بيهم على نفس الحاجة. ça va ça va merci. tu vas bien. oui très bien. et toi. vous allez bien. oui et vous. نشوف بقى مع بعض les salutations formelles et informelles. ليه ساعات بقول tu وانا بكلم الشخص اللي قدامي وساعات بقول vous؟ ليه؟ علشان احنا عندنا تو بستعملها لانت للشخص اللي قدامي، لو شخص قدي او حد اعرفه كويس او حد من عيلتي مثلا. فو بستعملها للي اكبر مني سنا، بستعملها للاحترام لاي شخص، مثلا المدير، الرئيس، الاستاذ بتاعي، البروفيسور، وهكذا. تمام. طيب لكل واحد من دول صيغه في التحية. salutation. salutation يعني تحية. طيب les salutations informelles. informelles يعني اللي مش رسمية. لما بقابل مثلا زي ما انتم شايفين في الرسمة كده اتنين أصحاب، أما يتقابلوا بيقولوا إيه؟ سالو سالو. إحنا خدنا بونجور وخدنا سالو المرة اللي فاتت، نعرف بقى الفرق بينهم إيه. طيب سالو سالو يعني هاي، زي هاي. تمام. طيب comment t'appelles-tu؟ Comment t'appelles-tu? Je m'appelle Foulaine. Et toi? تمام. كده انا بستعمل ايه؟ لو انتوا لاحظين tu. tu علشان الشخص اللي قدامي ده صديق او حد من سني بتعرف عليه من جديد. Salut. Comment t'appelles-tu? Je m'appelle Foulaine. Et toi? تمام. طيب نيجي بقى نشوف المقابل بتاعها لي سالوتاسيون فورمال. فورمال يعني رسمي. طيب اتنين مثلا لسه جايين بيشتغلوا مع بعض جديد، بيتعرفوا على بعض، فالمسيو بيقول لها ايه؟ بونجور مدام. بونجور مدام. بونجور مانوازيل. بونجور مسيو. تمام. يبقى ما بيقولوش سالو، لو بالكم في مثلا الشغل او في الحاجات الرسميه، في المواقف الرسميه بنقول بونجور مدام، بونجور مسيو، بونجور مانوازيل. طيب لو انا عايزه اساله كومون تابيل تو بس بالفو هقول ايه؟ كومون فوز ابلي فو. كومون فوز ابلي فو هيقول، بس كمان يستخدم اللقب بتاعه، جو مابيل مسيو احمد، جو مابيل مدام سونيا، اي فو. لو تشوفوا كده هنا هو رسمها لكم، بونجور مدام، بونجور مسيو، كومون تالي فو، ça va bien et vous، ça va très bien، إلى آخره
دايما بنستعمل صيغة فو في المواقف الفورمال، فورمال يعني رسمي. تمام، نرجع تاني للولدين اللي بدأوا يتصاحبوا، خلاص سألوا بعض عن أسمائهم، فهيقولوا إيه؟ comment vas-tu؟ comment vas-tu؟ أو comment ça va؟ زي ما أنا قلت لكم في كذا طريقة بنقول بيها إزاي صحتك. comment vas-tu؟ comment ça va؟ ça va؟ تمام؟ طيب في الموقف الرسمي بقول إيه؟ comment allez-vous؟ عشان بستعمل vous. comment allez-vous؟ تمام، بنرد على comment vas-tu او comment ça va او ça va، برد عليها ازاي؟ بقول ça va très bien، انا كويس او صحتي حلوه ومبسوط. ça va bien يعني متوسط. ça ne va pas trop يعني مش مبسوط قوي. ça ne va pas bien يعني انا مش كويس، مش عندي مشكله. تمام، يبقى في اربع طرق برد بيهم على ça va او comment ça va. ça va très bien، ça va bien، ça ne va pas trop، ça ne va pas bien. تمام؟ طيب في المواقف الرسمية لما يسألني comment allez-vous برد ازاي؟ ça va très bien، ça va bien، ça ne va pas trop، ça ne va pas bien. يبقى الإجابة بتاعة السؤال ده في الحالتين زي بعض. تمام؟ طيب نرجع لصديقنا اللي بيتعرف على زميله الجديد، هيقول له ايه؟ اي توا، اي توا، طب وانت بقى صحتك كويسه؟ هيرد عليه برضو باي واحد من الردود دي، ممكن يقول له سافا بيان او سافا تري بيان. تمام، سالو، سالو برضو بستعملها، لو تاخدوا بالكم انا بستعمل سالو علشان الترحيب في الاول، وسالو كمان بمعنى او ريفوار، بمعنى يعني اشوفك بعدين. تمام، طيب المدام اللي بتتعرف على زميلها الجديد بعد ما سألته، هو سألها comment allez-vous، هي قالت له ça va bien et vous، هتقول له هيرد هو عليها يقولها ça va très bien، وبعدين في الآخر هتقول au revoir. يبقى زي ما انتم شايفين كده bonjour و au revoir يستعمل في المواقف الرسمية أكتر، لكن سالو دي كلمة زي هاي وزي باي، وهي بتستعمل بالمعنيين. سالو ممكن تبقى معناها هاي يعني برحب بيك، وممكن تبقى معناها باي باي. تمام، طيب خلينا نفرق، نعمل اكزرسيس كده بس سريع. سالوتاسيون و بريزنتاسيون، احنا خدنا موقفين، سالوتاسيون يعني تحية بسلم على حد، présentation يعني بقدم نفسي. طيب عايزين نشوف الجمل اللي قدامنا دي، on va voir des réponses، ونشوف هل هي في الكاتيجوري بتاع salutation ولا présentation، هل دي تحية ولا واحد بيقدم نفسه. طيب نشوف كده، moi c'est Karima، moi c'est Karima، هل دي présentation ولا salutation؟ طبعا présentation، برافو عليكم، présentation. هي elle se présent، تقول أنا كريم. طيب سالو فانسون، هنا فيها الكلمة اللي احنا لسه شايفينها وتعرفنا عليها وعارفينها دلوقتي، سالو، سالو تبقى تحية، برافو عليكم، تبقى سالوتاسيون، يبقى سالو فانسون دي سالوتاسيون. طيب il s'appelle Ludovic، il s'appelle Ludovic. طب أنا هنا بقدم اسم شخص، ما بقولش لا صباح الخير ولا مساء الخير ولا باي باي ولا اي حاجه، بقدم اسم شخص تبقى بريزنتاسيون. مظبوط، il s'appelle Ludovic، بريزنتاسيون. طيب moi je m'appelle Pedro، نفس الحكايه، واحد بيقدم نفسه بيقول اسمه Pedro، je m'appelle Pedro، تبقى بريزنتاسيون. bonjour Claire، bonjour Claire، في هنا كلمه احنا خلاص حفظناها من اول درس، بونجور، بونجور تبقى سالوتاسيون، بونجور كلير تبقى سالوتاسيون. إل سابيل كاترين، سابيل ده فيرب سابيلي، احنا لسه متعلمينه دلوقتي، يبقى هنا بتقدم نفسها وبتقول أو بتقدم حد تاني، بتقول إل سابيل كاترين، إل سابيل كاترين، يبقى في الحالة دي تبقى بريزنتاسيون. تمام؟ يبقى عرفنا نفرق ما بين لا بريزنتاسيون إي لا سالوتاسيون.
بريزنتاسيون بقدم نفسي او بقدم شخص، سالوتاسيون يعني تحيه. طيب نعمل هنا برضو بيتي جو، لعبه كده تمرين. هو حطيت لي هنا شمس يعني نهار وليل وقمر، يبقى ايه اللي بقوله بالنهار وايه اللي بقوله بالليل؟ احنا قلناها كتير لسه قايلين دلوقتي سالو ممكن تمشي فين؟ مع لو ماتان مع لو سوار. يبقى جو بو دير سالو لو ماتان اي لو سوار. بونجور ممكن اقولها امتى؟ بالليل؟ لا، اقولها لو ماتان، لو ماتان في الصباح. طيب بونسوار، بونسوار، بونسوار بقولها امتى؟ بالليل. برافو، بالليل مظبوط. كوكو، كوكو خدناها برضو في اول درس. كوكو يعني زي بونجور كده او زي سالو، ممكن تتقال الصبح او بالليل. تمام، يبقى التوقيت بتاع الكلمات التحيه للسالوتاسيون ممكن ما بتتغيرش هنا او ما بتفرقش غير في بونجور وبونسوار. بونسوار بتيجي بعد الساعه 5 بعد الظهر. تمام، طيب اكزرسيس، ليزي لي ديالوج، نقرا كده الديالوج ده نشوف كده مع بعض. برضو بيوريني الفرق ما بين ازاي لما بتتكلم مع صديق غير لما تتكلم مع البروفيسور. avec ton ami tu vas dire salut Vincent, salut Nader, ça va? Ça va. Et toi? Ça va. À demain. À demain فاكرينها؟ احنا خدناها يعني معناها ايه؟ اشوفك بكره. اشوفك بكره. تمام؟ طيب بنت بقى بتقابل صاحبتها بتقول لها salut Martine, salut Maya, ça va? Ça va. Et toi? Ça va. À demain. Donc, الكلمات اللي بستعملها بين الأصدقاء هي سالو وسا فا وإي توا وأ دومان. تمام؟ طيب. Avec mon professeur، أنا دلوقتي رايحة أقابل إيه؟ البروفيسور. هقول إيه؟ Bonjour Karim, ça va؟ Bonjour Madame, ça va؟ Et vous؟ Bien, merci. يبقى بستعمل أكتر كلمة بونجور في الصيغة الرسمية. بنت برضو رايحة تقابل مدام بتاعتها الأستاذة بتاعتها فبتقولها إيه؟ بونجور مدام، بونجور مايا، سافا؟ وي سافا ميرسي، أوغفوار. يبقى ما بقولش سالو أو أدوما، بقول أوغفوار. طيب ناخد شوية أسئلة كده. شوازيسي لا بون ريبونس، شوازيسي لا بون ريبونس، نختار الإجابة الصح. Pour saluer Martine, Maya dit à demain, voilà salut, voilà bonjour. À demain, voilà salut, voilà bonjour. Saluer, hatullah et salut. Pour saluer son professeur, Karim dit à bientôt, voilà bonjour, voilà salut. Nous avons la sigha rasmiya, el mufaddala, lama baji kallam el professeur, bqol le bonjour. Pour parler à ton professeur, tu dis لو انت هتكلم البروفيسور بتاعك هتقول له نو ولا فو ولا تو. احنا اتفقنا ان تو دي بين الاصحاب، يبقى انا هقول له ايه؟ فو. طيب pour parler à ton ou ta camarade، زميلك او زميلتك، tu dis، بتقول ايه؟ نو ولا فو ولا تو. لا، لو هتكلم مع زميلي هقول له تو مش هقول له فو. طيب pour prendre congé، prendre congé يعني أسيب شخص وأقول له باي باي زي ما اتفقنا وقلنا ده في أول درس. Vincent dit à demain ولا bonjour ولا enchanté. enchanté فاكرين احنا استعملناها في ايه؟ فلما حد بيتقدم نفسه بيقول له je m'appelle فلان، بيقول له بقول له enchanté، يبقى دي ما تنفعش. وبونجور دي لما بقابل حد، يبقى ايه؟ هقول له à demain. pour prendre congé يعني علشان أترك حد أو أسيبه بقول له ايه؟ à demain. pour prendre congé Maya dit bien merci je m'appelle au revoir. اني واحده فيهم bien merci ولا je m'appelle ولا au revoir؟ طبعا هي au revoir. تمام، نشوف كده الاجابات. يبقى question A هي numéro 2 اللي هي salut، B 2 bonjour، C 2 vous، D 3 tu، E 1 à demain، F 3 au revoir. بشكركم، هنوقف المحاضرة على كده ونتقابل إن شاء الله قريب ومرة تانية.